السلام عليكم شباب، جايب لكم مفاجأة حلوة، وهو رادود خادم الحسين الطيب، صاحب الحنجرة الذهبية سيد حيدر الزاملي من محبين ملا جليل، وراح يسمعنا شيء إن شاء الله. مولاي شلونك؟ الله يسلمك، شلونك؟ بعد قلب سيدنا، شو تحب يسمعنا من ملا جليل؟ أقوى قصيدة. مني الكوفة رحيت للشام، شفت الشام عيدهم عيد، أنا وعمتي زينب مجتوفين ايدي بإيد، أنا وعمتي زينب مجتوفين ايد بايد. الله.